وين مرتي وبنتي؟ بدنا اجوا هيدا. لارا وبنتها بخطر. لك الله يلعن الساعة اللي شفتها وشفتني فيها. ليه عم تتهجم علي؟ لارا بنتك خربت لي حياتي. ما بدي يجي نهار واخسرك. أنا وياك صرنا شخص واحد. أنا بس بدي بيض صفحتي. ما بقى في حدا يغير هالواقع. إذا لارا عن جد طلعت اخذ البنت وهربانة رح طلقها. ما عم بسمعك بسمعك. دفيها. الجزء الثاني من ما في. أنا ما في أسكن لحالي. أنا وضعي صعب، ما تحرجيني. بابا بابا. يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الأخبار على MTV.